يا رام الصاطع مثل ساري وخوته شردة ومنا شردة منا ما شردة منا صديق اللي يمرني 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 يا عثمان الزيد صديق اللي يمرني مياي يا أشرف العبيد يا أبو عراق الشردة منا شردة منا ما شردة منا أريد أن شوفته وينشيد علي أنت لا وكنت لاقاه أنت لاقاه ما أنت لاقاه يا عبد القادر يقول انت لا قوعة واتبنى يا والشعبية يا والشعبية يا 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 ابو رائد السبعة والفرح ما مر ما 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 والله ونعم عاشت يمينك يا رام الساطع الفرح ما مر وسط ناسي والشعبي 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 ولا مر ضو بداري احو يا نار قلبي شهيد البطل انس شهيد البطل انس شهيد البطل انس يعني شهيد البطل انس وبس انس بتربة الغالية تاج على الراس يعني العيون السبعوية شهيد البطل أنس بس أنس بس أنس عضيدي يعني سندي يعني أخوي بس سند يعني الشيخ أم أنس الشيخ أم أنس وبعد الشيخ أم أنس وتبقى الشيخ أم أنس وبعد الشيخ أم أنس وكل عمامي كل الحضور كل عمامي ولد عمي أحزام الظهر وكل الحضور شهيد البطل أنس بتربة الغالية شهيد البطل أحمد طعمة وبس أحمد الطعمة أحمد طعمة يعني أبوي الغالي يعني التجية وكل الحضور ولد الشهيد البطل أنس على الرأس يعني النسيب أبو عباس بس أبو عباس بس أبو عباس بس أبو عباس يعني بنيتي سوسو ربي يحفظ سوسو وبس سوسو وتبقى سوسو وكل الحضور يعني عبوس الغالي عبوس الغالي يعني النوس الصغير على راس الله حي كل الهلا بيكم عبود الغالي صار بعيني ولا مرة ولا مرة يا عطية السبعاوي ولا مرة ضوف داري بي يا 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 ابو الشعبي يا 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 ابو الشعبي والشعبي معي عزوز عيون هيثم الغالي ولا مرة ضوب داري ذي يا يابا والشعبي أنا لقيت أكتب قصص فصحى شيخ الهلال محمد وابن عمه ابن نايف الأحمد أدياب أديابات زمزوم الحرب زمزوم الحرب يبقى زمزوم الحرب أنا لقيت أكتب قصص يا ابو عراق يا اخويا والله فصحى وشعبي وصرت اكتب قصص عصار بي يا رام الساطع يا اخويا ابو عبد ابوي عبد وابو عبد ابوي الغالي ابوي عضيدي وسندي سندي محمد اشحاده محمد اشحاده عطيه اخوي يعني التشايكي حزام الظهر الله حيوه
يابا فوق قبور خلاني مواغية يابا فوق قبور خلاني يا قول ساطع يا بابا للفوق قبور خلاني مواقف مواقف وعليهم يا دمعين مواقف. هاي من قول ساطع لاخوتي ولد امي ولد فارس الطعمان يعني فارس يعني فارس ابن امي اخوي وعمامه وخواله ويعني وجيرانه واصدقائه والفرقة الدوق يعني رام الساطع حاضر وقطع بالقطاعة الطيبين كلهم على الراس الله حيو. يعني الله حي الخال صار يدلل برزان ابراهيم النايف برزان ابراهيم النايف يا فوق قبور خلاني يا فوق قبور خلاني والله يقول ابو رائد السبعاوي يا فوق قبور خلاني مواقف عليهم يا دمعين مواقف يا والعبان يا والعبان يقول رام الساطع ابن جانا وهالشيمه امي ولي الله يا عزوز